قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا بتبدأ مع الشاب الوسيم ده واللي بيكون بارع في الفنون القتالية ومحقق مراكز كبيرة فيها وبيكون بيستمتع بحياته وبيحب الألعاب الإلكترونية ومحدش بيعرف يكسبه في أي لعبة فيها قتال، وبيكون كويس جدا بل بيروح يلعب في موقع النت مع أصحابه وده في الألعاب القتالية وبيكون كويس وبيعرف يلعب في دي كمان ومبسوط وهو مع أصحابه. بس أبوه بيكلمه علشان بيكون في الأساس بيشتغل كتوصيل طلبات عنده وبيكون شاب صالح بيعمل كل اللي هو عايزه أصلا وبيتعامل بشكل كويس مع الزباين. بس هو بيوصل فجأة بيلاقي إن في شرطي بيتضرب من سجين بيهرب منه وبيضربه بشكل كبير ومش عارف يسيطر عليه، ولما بيكون يمسكه بيقرر يهرب منه وبيجرحه كمان. وعشان كده بيقرر جون غدو انه يتدخل وبيروح يساعد الشرطي ده ومن ضربه واحده بيقلب مجرم على الارض، وبيروح يساعد الشرطي اللي بيشكره على انه اتدخل ومنع اي ازمه تحصل. فبيقرر يروح يتكرم مع الشرطه على المساعده اللي عمله وبيتعرف على مدير كيمسون واللي بيرحب بيه وبيقرر يعرفه ان في مجرمين متسابين ولسه بيرتكبوا جرايم وان تشو هو ضابط في الفنون القتاليه برضه وبيساعدهم انهم يتعاونوا عشان يمسكوا الاشخاص دول. وبيعرف منه انه بيشتغل في مطعم توصيل الفراخ خاص بابوه وانه معاه الحزام الاسود في الفنون القتاليه عامه وبيكون شايف انه كويس جدا وبيطلب منه طلب وبيعرفه ان الضباط اللي معاه مشغولين كتير الايام دي وان عملهم مش سهل خالص وان تشو هيكون مكانه فاضي وان لو بقى مكانه هيكون فرحان جدا وان الاشخاص اللي معاه يكون هو مؤهل ليحل محله. وجونغ شايف ان ممكن يليق عليه وكيمسون بيعرفوا ان العمل ده عشان يحافظوا على سلامة الاشخاص وعاوزوا ينضم ليهم ويتعلم اكتر عن العمل. وبالفعل جونغ بيروح ياكل مع اصحابه وبيكلموا على الدور اللي هيكون فيه وشايفين في ان ده يكون مثير جدا اصلا، وبيروح ياخد راي ابوه في العمل مع الشرطه واللي بيكون فخور بالتكريم اللي حصل له وانه يكون مبسوط باللي هيعمله وهو يدير المطعم ده لوحده. وبالفعل جونغ دو بيروح لقسم الشرطه وكيمسون بيروح يقدمه لباقي اصحابه واللي اولهم بيكون دونغ وده محقق الكتروني بيوروا له مكان المجرمين اللي بيحاولوا يتخلصوا من الصور اللي عليهم وانهم لو رفضوا شحن الصور اللي بيحدد مكانهم بيروحوا ليهم. وكيمسون بيشوف ان جونغ دو مستمتع باللي بيحصل ده اصلا فبيروح يتصل على شخص علشان يشحن الصور بتاعه بس بيكون بيرفض مهما يرن عليه كتير، وعشان كده بيروح لسون وبيعرفه ان في شخص رافض يتواصل معاه وعشان كده بيروح يجهزه على طول وبيوديه عشان يلبس لبس المحققين عشان يتحمى وكمان بيدوله صاعق الاستخدام في حالة الضرورة او لما سون بيسمح ليه بده. وبالفعل بيروح معاه بيقرر ان يخليه يستخدمه عادي عشان يعرف يدافع عن نفسه. ولما بيروح للشخص ده بيعرفه ان ليه خبرة في معرفة الأوضة الخاصة بيه علشان هو شايل الحديد اللي على النافذة عشان يعرف يهرب منهم وبيخلي سون هو اللي يروح وجونغ هيستنى في مكانه. وبالفعل بيقرر انه يطلع وده وسط ما بيكون بيغتصب البنت دي واللي بيكون رافض او انه يقابل سون لغايه ما بيشوفه وراح يهرب وبينط عند جونغ اللي خطته بتكون اتحققت وبيروح يضربه اول ما بيقرب عليه وبيستخدم الصعق اللي بيخليهم عليها طبعا وبيكون فرحان بيه جدا. وسون لما بيجي بيعتقله ومش بيصدق ان ده حصل وان الموضوع بالصوره دي مع جونغ فبيعدي الوقت وبيشوف شخص تاني متهم بالتحرش الجنسي وموجود في حضانة أطفال واللي بيروح مع سون ولما بيوصل وبيشوفه بيروح يجري وراه عشان بيكون سلوكه مش كويس تجاه الأطفال وبيروح بيحاول يستفزه عشان يضربه بس سون بيوقفه فبيروح يعزمه على الطعام وبيقرر انه مش هياكل من غير صحابه فبيقرر سون ان يعزمهم وبيفرحوا كلهم. وبالفعل بيروح بيتعرف على اصحابه واللي بيكون الكاتب كي ورطوبة ودودة الأرض اللي مش بيتضايق خالص فبيروح ياكلوا وبيشربوا سوا والسون بيروح يصب ليهم عشان يشربوا وبيفرحوا والكاتب بيكلمه على إن العمل بتاعهم ده خطر بس بيعرفه في إنه بيحب العدالة من صغره وبيحب كل ده وإن لما محققين أنقذوه قرر لما يكبر يبقى محقق ويخلي الناس كويسين ويبعدهم عن الأشرار وإن كل شوية المسؤولية دي بتزيد خصوصا لما بقى أب فبيروح يجهزوا الطعام اللي بيعجبوا بيه جدا وبيقرروا ياكلوا سون بشكل كبير وبيحيوه كمان وبيبسطوا كلهم سوا. فبنروح لمعرفة ان في شخص خرج عن الثوار ولازم يتشحن واللي بيكون شخص خطير اصلا وبيقرر يرن على سون وبيعرفوا ان في شخص قريب منهم متهم بالقتل خطأ وبيشكوا ان هناك عشان في شخص عاوز يلاقيه اصلا وبالفعل بيوصلوا وبيلاقوا انه قطع الثوار بسكين ومش عارفين يلاقوه وعشان كده بيروحوا يشغلوا الدرون بتاع الرطوبة وبيدوروا عليه في كل مكان ولما بيلاقيه بيقرر ان جونغ هو اللي يروح لوحده من غير سون علشان هو اقوى منه بكتير وبالفعل بيقرر يكلمه ويرشده على المكان وبيفضل يجري بشكل اسرع للمجرم اللي ماشي ده وبيقرر ان يروح يشوف المجرم ده من على السطح وبيجري وراه على طول وبيكون بيكسر في الباب ده وعاوزه يخرج ويكون موجود بس جونغ بيوصل ليه
وبيقرر في انه يحاربه وبيروح يجرحه، بس بيقلبه وبيقرر انه يمشي لما يقتل نفسه، وبيكون عاوز مساعدة سون وبيخليه يقول له كل حاجة هو عايزه، وعاوز يعرف لو اتخانق مع شخص ولا لا، بس بيعرفه انه بيحاول يعيش حياة محترمة، بس الشخص ده بيخليه يسخر منه بسبب الصور بتاعه وبيخليه يتنمر عليه، وعشان كده سون بيخليه يقول انه بلاش يضيع تعب السجن ده ولازم يعمل محضر ويكون في صالحه ضده، وعاوزه ينزل السكين ويكون كويس، وعاوزه بلاش يكون كويس ويساعده في اللي هيقوله وانه يصدقه في المساعده، وبالفعل المجرم ده بيوافق على كلامه وبينقذه من الموت. فبيروح البيت وبيكلم ابوه انه مديره شخص صالح، وابوه بيشوف الاخبار والشخص المتحرش المغتصب واللي هرب ومش عارفين يلاقوه اصلا، واللي بيكونوا بيشوفوا الشخص ده اللي طلع من السجن وعاوزين يراقبوه جدا. فبيعدي الوقت مع جونغ اللي بيروح وبيشوف الراجل ده وبيغير تسريحه شعره علشان يبان في انه كويس، وبيكون بيروح يتابع الراجل ده وشاكك فيه جدا، ومن كتر الشك بيقرر يروح يبحث عنه، وبيشوف انه معتدى جنس اصلا، واللي بيروح بيركز على البنت دي وبيشوف انه ماشي، ولما سون بيجي بيعرفه فان الراجل ده كان ماشي ومش مظبوط، وبيقرر انه يعمل النهارده كل اللي عايزه وبيمشي، وعشان كده بيروحوا عايزين يلاقوه، وبيسأل صاحبة المطعم وبيقرروا يدوروا عليه في المطر عشان بيستهدف بنت ماشيه لوحدها، وبيروح يسأل وبيشوف الستات في كل مكان، خصوصا ان الراجل بيتابع الستات الوحيده، واللي بيفتكر صاحبة الكوافير اللي جونغ عارفها، وبيقرر يروح ليها وبيقفل عليها الباب وبيقرب عليها بشكل مريب وبيروح يتهجم عليها اصلا، وعشان كده هي بتضربه وبتحاول تقاومه، وسط ما جونغ بيكون عارف انه راح ليها وبيجري وبيقرر يضربها وبيروح عشان يخنق فيها، وبالفعل هو بيوصل وبيقرر يدخل ويكسر الباب ده وبيروح يشيله على طول وهو تعبان ومريض كده، وبيكون مش عارف يتصرف ازاي معاه، ولما بيقرب عليه بيكسر عليه الزهره دي وبيروح يمسكه بيخليه ينام اصلا وبيقبض عليه، وبيقول كلام الشرطه بيحاول يجمعه وهو نايم، وبيروح يطمن على الست اللي بتبكي وبيحضنها بما انها مقربه منه وبتشكره على اللي عمله علشانها. فبيعدي اليوم مع جونغ اللي بيروح ابوه بيحضروا فطار وبياكلوا سوا، وبيتكلم مع ابوه وقت ما كان في سنه ايه اكتر حاجه كان بتفرحه، واللي بيقول انه بيحب يمثل وبيحب يشوف الاشخاص سعداء على طول عشان طاقه الشخص بتيجي من جواه بيفرحه وبيقرر ياكل اكتر. فبنروح لاجتماع المحققين اللي عايزين يزودوا الاشخاص اللي بيراقبوا كانغ اللي خرج جوه مليان جرايم ده، وبيقرر سون ان يتولى عمل اكبر كمان، واللي بيروح بيقرر ان يقابل جونغ وعاوز يشتغل اكتر في الوظيفه دي، واللي هيكون ياخده معاه المقر اللي هيراقب كانغ اللي خلاص هيطلع، وبالفعل بيروح يديله زي خاص بمحققين وبيروح للسجن اللي كانغ هيروح ويطلع، وبيحط له الصور ده واللي بيخيره ما بين اي مكان هيكون فيه، وجونغ بيشوف كل حاجه عنه، وبالفعل بياخدوه. ده بيكون قضيه عامه في كوريا وبيهاجموه اساسا علشان هو اغتصب بنات كتيره في كوريا ومتعرضين على خروجه من السجن ومش عايزين اي حد يمشي ومتعارضين معاه اساسا، بس هنا هو بينزل تحت حراسه الشرطه، ومن الواضح انه بيتابع البنات اللي خايفين منه في الحي ده. فبيعدي الوقت والشرطه بتكون بتعمل دوريات على مكانه وهو قاعد وبيتكلموا عليه، بس فجاه بيجيله شخص مساعده واللي اسمه هان، واللي بيقرر يروح يشرب معاه وبيكون بعت له رسايل واللي وصلت ليه، ومن الواضح انه بيخطط يعمل حاجه جديده. فبيكونوا متابعين ان كانغ بيتحرك وجونغ بيقرر يروح يشوفه وهو مع تواصل مع سون، واللي بيشوفه وهو ماشي وراح للمبنى ده، وبالفعل بيروح يتابعه وبيمشي وراه ولسه مش عارف هو طلع ولا نزل، خصوصا ان في المبنى ده في اماكن اطفال، واللي بيكون كانغ راح يقابل الراجل ده واللي بينشر محتوى اطفال على الدارك ويب وعاوز منه فيديوهات لنشرها، وهيدوله 10 مليون وين على كل فيديو هيديهوله، وهو ملوش اي حاجه يخسرها. وفجاه جونغ بيجي وهو متابع مكانه وبيكون بيدور عليه واللي بيشك فيه، وبيكون بيحضر ان يحاربه، وبيقرر يشوفوا ارقام العربيه وبيقرروا يتصرفوا معاه، وبالفعل جونغ بيقرر يكلم اشخاص تانيين وبيرن على كانغ اللي بيرد عليه وبيكون عاوز يشوف هو فين، واللي بيقول انه راح لمطعم، واللي بيروح هناك بالفعل وبيوصل وبيبعد اي شك عنه. فسون بيتكلم مع جونغ وناويين يتابعوا كانغ، وفجأة جو بيجي واللي بيكون اتصاب وجاب ليه هدية لاستخدامها بما انهم في نفس الفريق وبيحيوا بعض. فبنروح للطفلة دي وهي بتلعب مع الكلب، بس في شخص بيخطفها، في حين ان هام بيروح للشخص ده وبيحضروا مكان مخفي واللي بيكونوا مش هيبان مكانه في الصور، وبيقرر يشوف انه مش هيلاقي اي اخطاء. فبيجي ليهم شخص تاني فونه مقفول وبيروح يعرف جونغ وبيراقب كانغ، وبيقرر يروح ليانغ مع جو وماشي، وبالفعل بيعمل ده. فجونغ ده بيقرر يروح يتابع كانغ في كل مكان بيروح فيه في الجو الممطر ده، في حين ان سون بيروح مع تشو وبيكون ده خطه عشان يضربوهم، في حين ان جونغ كانغ بيقفل عليه وبيخليه يروح يتحارب مع العصابه دول، وبيقرر انه يستخدم اي حاجه وبيحدفها عليهم وبيكون بيضرب فيهم وبيتغلب عليهم اساسا، في حين ان سون وتشو بيكونوا بيتضربوا وبيحاولوا الهروب منهم، وتشو بيروح يدافع عن سون اللي بيكون ضعيف اصلا. في المقابل جونغ بيفضل يضرب في اللي حواليه اساسا واللي ملمومين عليه وبيحاول يفلت منهم،
وبتكون كل الجوانب مش كويسين خالص، وخصوصا تشو اللي بيكون لوحده وبيروح يضرب بشكل جامد. فجونغ بيحاول يتخلص ويهرب من اللي عنده وبيضربهم، في حين تشو بيتضرب وبيغمى على طول وبيكون اتضربوا ومش بيردوا خالص. بس ان جونغ بيرسل سون واللي بيكون مغمى عليه وبيكون كل حاجه متكسره وبيقرر يمشي. وده في وقت ما كانغ بيكون بيستعد علشان يعمل حاجه في الطفله دي وهو معان وبيكونوا مجرمين فعلا. فجونغ بيروح وبيحاول يوصل ليهم وبيخبط عليهم وبيشوف اللي حصل وبيقرر يروح وبيحاول يدخل لهم باي طريقه وبيخلي الكل يتصل بالشرطه وبيحاول كسر الحديد وبالفعل بيكسره وبيدخل. وفجاه كانغ بيروح وبيحاول ضربه وبيكون بيعمل ده، وهان بيروح وبيجرحه بالسكين ده اساسا وعشان كده بيضربه وكمان بالعافيه وبيروح يتقاتل مع كانغ وبينجح في ضربه. وحتى هان بيروح عليه بس كانغ بيروح يضربه في مكان اصابته وبيكون بيحاول يموته او يضعفه. وكل ده وكانغ بيحاول يقتله بس جونغ بيخليهم على طول وبيروح للطفله وبيطمنها. بس فجاه كانغ بيفوق وبيجي يطعنه، ولما الشرطه بتيجي يهان بيروح يجري وكانغ بيروح يضرب في جونغ بشكل كبير وبيكون عاوز يخلص عليه. بس الشرطه بتيجي وبتضربهم هو كمان وبيهرب على طول وبياخدوا معلومات من جونغ عنه. فبنروح لابو اللي بيوصل للمشفى والكل بيتاسف لان جونغ طعن من القاتل وبيكون قلقان كتير عليه وبيلومهم. بس جونغ بيفوق وبيطمن على سون وعلى البنت الطفله، وبكده سون هتسبب في اعاقه الفتره وكمان ان تشو عانى من الموت في الحادث ده وبكده ومات بسبب اللي حصل ويبرأ باعضائه كمان. وده بيخلي جونغ يبكي بشكل كبير وبيروح يودعوه كمان. فبيروح يكرموه بسبب اللي عمله وبتجيله الست دي بتشكره على انقاذ الطفله وبياخد جواب من الطفله وهي بتقول له انها حاسه بامان لما وصل وبفضله بقت مع اهلها بس لسه مش عارفه تخرج من البيت بسبب الصدمه اللي كانت فيها وبتشكره على انقاذها. فبيعدي الوقت مع سون وهو تعبان ومع باقي زمايله وبيشوف الاخبار عن كانغ اللي المفروض يمسكوه علشان خروجه كان غلط اصلا، وسون مش عاوز يعمل اي حاجه علشان هم مصابين وبيروح يتفق مع اصحابه علشان عاوزين يلاقوه على الرغم ان الشرطه مش عارفه تعمل ده وبياخد منه معلومات وبيقرروا يدوروا على كانغ وبيحددوا مكانه واللي بيروحوا يشتروا اجهزه علشان تساعدهم في ده. فبيروحوا الكيم اللي شغال مع كانغ وبيحاول يقتحموا بيته بس بيطلع، ولما بيشوفوه بيروح يكتفوه على طول وبياخدوا منه كل المعلومات اللي موجوده واللي فيها فيديوهات اغتصاب اطفال كتيره. وده بيعصب جونغ وبيروح بيحاول يضربه وبيخليه يتصاب في عينه، ولما بيوروا له ده ان لازم يروح للمشفى لما يتصاب بالعمى بيقرر يعرفهم مكانه وبكل حاجه هو عملها وبيقرروا انهم يشوفوا اللي حصل وبيبلغوا الشرطه والفريق بيتبسط. ولما بيجوا ماشيين ابوه بيحذره انه بلاش يعمل اي حاجه مش كويسه، فبيقرر يتكلم مع ابوه انه بقى عارف كل حاجه وايه هي اهميه الصور علشان البنت اللي انقذها مرعوبه من الخروج من البيت رغم انه عمرها 10 سنين بس، وانهم لازم يلاقوا الشرير مش الابرياء اللي مش عارفين يعملوا حاجه ولازم يساعدوهم وبيسيبوا يمسك المجرم ده بنفسه، وده علشان يحقق اللي هو عايزه بدل ما يأذي اطفال تانيين. وبيقعدوا انه مش هيتأذى من تاني وهيكون قد كلامه وبيأثر فوق بيخرجوا على طول. فبيروحوا المكان اللي عرفه وبيقرروا يدوروا على كانغ في كل مكان وخصوصا بالدرون اللي بيصورهم وبيشوفوا كل البيوت اللي موجوده وبيدوروا على كانغ وبيسألوا الناس في المكان وبيشكوا في المكان ده، ومن الواضح اللي كانغ بيكون موجود مع عان وبيخلي اصحابه يبعدوا وبيأكد على الدرون كمان. وفجأة بيصرخ علشان كانغ يخرج وبيطلعوا هنا وبيكون مش طايقه، ولما حد بيقرب بيقرر انه يحاربهم وكل ده متصور وبيفضل يضرب فيهم وخصوصا بهان اللي بيحاول طعنه بس بيكون عامل حسابه وعشان كده بيروح يتابع كانغ لما بيهرب، وكانغ بيفضل يضرب فيهم اصلا وبيخلص عليهم على طول وبيروح عشان يتابع كانغ اللي بيكون بيجري وبيعرفه في انهم كانوا بيتابعوه وبيروح عشان يتحارب مع كانغ اللي بيتضرب في البدايه بس هو بيكون قوي برضه وبيروح يتخانق مع جونغ، ولما كانغ بيفكر فيه جونغ بيصده على طول رغم انه ماسك سكينه في ايده وبيفضل يتحارب معاه وبالفعل بيأذيه وبيكون بيتغلب عليه خلاص ويموته، بس اصحابه بيقرروا يساعدوه بالدرون وبيجرحوا وعشان كده جونغ بيقوم من تاني وبيقرر يتحارب معاه وبيحاول يخنقه بس جونغ بيفضل يضرب فيه كل شويه وهو متضايق على الاخر وبيديله ضربه قاضيه بتخليه يغمى عليه وبيجي عشان يمسكه بيقول كل حاجه الشرطه بتقولها واللي بيفرح جدا من ده وبيقولها على طول. فبيعدي الوقت والشرطه بتكرم جونغ واصحابه علشان عملوا حاجه هم ما عرفوش يعملوها ذات نفسهم وبيشكروه عشان انقذ حياه اشخاص كتيره، وابوه وسون فرحانين بيه جدا. ومن هنا الطفله بتيجي وبتقدم له الورد وبتشكره على اللي عمله وبتاثره جدا. فبيعدي الوقت وبيكون لسه شغال في تعاقب المجرمين اصلا مع سون، وقصتنا بتخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصل لكم ملخصات تانية كتير. تابعونا، سلام.